هذا هو السي حسن المدني، مرشد سياحي متخصص في الفضاءات الطبيعية. كان عداء تيدير من 1500 متر إلى 10 كيلومترات، ودابا ولا مرشد سياحي. القاسم المشترك بين التخصصين هو الركابي. تعرفت عليه في إطار مسلسل مغربي يصور حاليا. غنطلع معاه لشلال مازر، الياجور الأحمر والسيما باغيين يديروا بلاصتهم في هذه المنطقة الجبلية ديال سكورة أمداز. ويا ريت ماشي كاع الديور يوليو ياجور وسيما، حيت هذه المنطقة عريقة تاريخيا وقادرة تبان بطابع معماري مغربي خاص بها. أما إلا ولا المغرب كله ياجور أحمر فلا صالح العراقة في التاريخ. هنا كاين دوار جبلي صغير سميتو تغروت وعنده الفورمة ديالها، وكيتواجد فيها مسجد اللي تبنى قبل فاس ب 40 سنة، تبنى في 152 هجرية موافق ل 769 ميلادية. ديال فاس تبنى في 192 هجرية. هذا هو الفرق ديال 40 سنة. هذه سميتها القصامه، تيسدوها باش يعمر السريج وتيسقيو بيه على اليمين وعلى اليسار. الا عندك شي ركابي شبعانين مايونيز وكيتشوب ما غتقدرش تتبع السي حسن المدني. تبعتو واللي تنحس بالضربات ديال القلب خارجين من ودنيه. في حضرة هذه الطبيعة الساحرة، في حضرة هذه الآيات الكونية الربانية، شوية سكات مطلوب. نبعدو على التلوثات السمعية البصرية ديال المدينة وديال الغربة. مرحبا بكم في سكورة أمداز. أبنادم الناجي يا ربي يا رصنع أمانو حيدي يا بابا سسعي لم جرب يا داخو تيري أنا مريوري ما يتشق. نبضو الساعة دوري لاق أمانو حيدي يا بابا سسعي بركة لم جرب يا داخو تيري.